أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. سبحان الله ما شاء الله. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. قل إنما فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله ما شاء الله. سبحان الله ما شاء الله.
ذكر رحمة ربك عبده زكريا. فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا. سبحان الله ما شاء الله. صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. بسم الله الرحمن الرحيم. كافها يا ذكر رحمة ربك عبده زكريا. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس. سبحان الله ما شاء الله. سبحان الله. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. سبحان الله ما شاء الله. الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. صدق الله العظيم. Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel.